سلام tout le monde، واش راكم؟ J'espère راكم ملاح. اليوم جيتكم بوصفه تاع معسلات ملاح بزاف لرمضان، en plus ساهلين بزاف ساهلين والبنه ما عندي ما نقول. Premièrement تسحقوا un moule تاع les muffins ولا هكذا يكونوا صغار، يعني ال moule كيما حبيتو نتوما دبروا راسكم. ومن بعد هذيك عندكم هنايا نسحقوا la pâte filo، الزبده. هذا ما كان عندنا غير 3 ingrédients. نفتحوا la pâte filo تاعنا كيما راكم تشوفوا sur la vidéo، ومن بعد هذيك رايحين تشوفوا كيفاش حنديروا. ولا غير معسلات بزاف هايلين يسلكوا، يجوك ضياف تاع الدقيقة الاخرى في رمضان. ما حبيتيش تاكلي زلابيه، ما حبيتيش ديري بقلاوه عجزتي، حبيتي تاكلي بقلاوه تركيه وعجزتي، ديري هكا يجيك le même goût، اصلا تجي بزاف بنينه ومقرمشه مقرمشه روعه. هنايا واش راني حندير؟ نحكموا la pâte filo تاعنا نقسموها على زوج كيما راكم تشوفوا في la vidéo. حنقسمها هنايا هكذا. Après ما تقسموا la pâte filo تاعكم على زوج، رايحين تشوفوا par exemple انا كي درت هاد ال moule صغير بزاف، donc ما نقدرش نديرها هكذا نص. شوفوا تسيو على حساب le moule تاعكم باش تشوفوا la forme اللي رايحة تجي. هنايا دورت كامل هذيك la pâte filo هكذا، ومن بعد انت كي تدوري تشوفي est-ce que حتجي صغيرة على ال moule تاعك ولا كبيرة على ال moule ديالك. Donc واش درت؟ شفتها بلي قطعت وحده وسيتها جات في ال moule تاعي بزاف كبيرة، يعني جات كبيرة على ال moule تاعي. Donc واش راني حندير؟ شوفوا كيما sur la vidéo هكذا. هنا واش حكمت؟ حكمت هذاك اللي قطعته وسيتو في ال moule، جا بزاف صغير. Mais لو كان جا ال moule تاع les muffins يجيني vraiment سوا سوا. انا حبيت نديرهم صغار، يعني vraiment miniature، باش هكذا راكم تعرفوا حاجة صغيرة دائما تجي شابه وحلوه. المهم ومن بعد هذيك واش راني رايحة ندير؟ نحي هذيك la pâte filo، قطعت لها كيما راكم تشوفوا، قطعت لها morceau واحد اخر قسمه باش يجوني سوا سوا في ال moule تاعي. بعد واش راني رايحة نحكم؟ ندير واسمو نروليها هكذا يديك ونحكم la planche باش نقطع عليها باش يجيني ساهل، ونحكم موس قاطع تاني ونبدا نقطع للداخل، يعني ونحطهم للداخل. هذا ما كان ولا غير وصفه سهلة مهله. وكنت شعلت ال four تاعي على 200 درجه، يعني 200 درجه نشعلوه ونخلوه يسخن باش هكا نديرو directement المعسلات تاعنا يطيبوا. هامني كيفاش يجوا مقرمشين feuilletés، ما عندي ما نهضر، روعه روعه روعه. C'est genre انا je trouve c'est المعسلات تاع هاد العام هادو ما حيديروا حاله. Voilà هنايا هكذا نقطعهم رقاق كيما راكم تشوفوا حتى نكمل كامل، يعني نعمر ال moule ديالي. هذا ما كان. والعفسه المليحه كامل هي يخرجوا لك بزاف، زعما même اذا كنتو دار العيلة ولا vraiment يخرجوا بزاف. شوفوا نص pâte filo خرجت لي هذا كامل، يعني imaginez ولو كان درتها كامل. Voilà دوكا واش درت انا؟ درت الزبدة. شوفوا الزبدة جوزوا لها كامل، ديروا حسبوا قي زوج مغارف هكا، شاد المغارف عندهم زوج مغارف في كل moule، يعني vraiment لازم تشوفوا la pâte تاعكم باللي تشمخت كامل بالزبده، ماشي dépasser، ولازم تشرب هذيك الزبدة، لازم تشربها. Voilà هذه بزاف مهمة. انا je trouve que كي ديروا الزبدة باينة بلي حتجيكم خير، mais après تقدروا ديروا تاني margarine. Voilà mais انا je trouve que بالزبده يجوا خير باش يجوكم vraiment كيما البقلاوه التركية تريح هكاك بالزبده. Voilà هكذا انا من بعد ذوبت، انا ما فيهاش les mesures، donc كل ما كانت خلاص لي كنت ندوب. Voilà ندوب ندوب باش هكا ما تقعدليش، ما يعني ما تفضليش. Voilà après هكا نديرهم كامل، نسقمهم كامل بال pinceau، نشوف انه كامل لازم يتشمخوا هكذا هيدي كيما les feuilles هادو كامل يتشمخوا، نديرهم يطيبوا على 200 درجه. غير نخرجوهم نعسلوهم بالعسل normal، العسل اللي تعرفوه. Bien sûr العسل تاعنا يكون بارد والحلوه تاعنا تكون سخونة، هكذا ندوزو لها كامل كيما راكم تشوفوا في la vidéo حتى يتعسلوا كامل. Voilà هكذا عينكم ميزانكم حتى تشوفوا باللي ما يديروا بالكم بلي تمتم يتعسلوا، parce que ما فيهمش يعني la farce ولا تسمى تمتم. Voilà هذه هي vraiment معسلات الروعة. وهنايا ديروا لهم من الفوقه pistache ولا باش حبيتو، يعني باش يجوا شابين ويزيدوا grave البنه، تعمروهم يعني هكذا كيما عمرت انايا. هذا ما كان. شوفوا وصفه سهلة مهله، يجوكم ضياف تاع دقيقة الاخرى، ما لقيتيش واش طيبي، ما لقيتيش واش ديري، ديريهم هكا في une belle assiette وكاع ديري شغل une belle présentation كاع يديك vraiment روعه، ديرهم في les caissettes vraiment هايلين هايلين هايلين.